انت شو اسمك؟ علي. علي، انت هسه قاعد تبيع لي سمسميه. أي. وقفتني بالتقاطع هسه من قبل لا افتر، مو صحيح؟ أي. ليش بكيت؟ والله يا عمو، ليش الناس تطردني؟ ليش يطردوك؟ ما يخلونا مشتغلين، يقولوا هاي تقاطعنا. شنو تقاطع؟ يقولوا هاي تقاطعنا، احنا ما نبغينا، وادخل عليهم التاكسي. هلا يخلونا. هذا تقاطع الثوره، مو؟ اي، تقاطع الثورة. زين، انت من يشتغل عندكم بالبيت؟ والله بس انا الكبير. بس انت الكبير. اي. تشتغل وتعطي لاهلك. اي والله. ايش قد يوميا تحصل؟ والله 10، 15، اجي ساعة 2، وحدة، وما قاعد يخلوني. ليش ما يخلي؟ من وين ما يخليك؟ منو؟ الناس ما يخلوني، يقولوا هاي تقاطعنا. يعني اللي يشتغلون بالتقاطع ما يخلوك؟ اي والله. لا اله الا الله. هذا طبعا طفل بطل، بطل هذا. انا صورته، اريد يعني اشوف يعني بلكة يعني الناس اللي هنا بتقاطع الثورة بكربلاء، ما ادري، يعني طفل يشتغل جاي من 6 الصبح للمغرب حتى يحصل له، ايش قد تحصل بابا؟ نعم والله، اجيب الوحدة هيجي. بالوحدة ايش قد تحصل؟ احصل له 15، 10. انت ليش هاي دموعك بعينك حبيبي؟ لان هاي المراسي اخذت غراضي، والله العظيم اخذتهن، وهسه ما قاعد تعطيني اياهم. ليش؟ لين قال لي اعبر بغير side. اخذتهن وما تعطيك اي اياهم. والله. زين، هسه انت تقول احصل 10. اي. اذا انطيك مال يومين. اي. تروح ترتاح اليوم؟ اي. تروح ترتاح؟ اي. راح اعطيك شد مال يومين. اي. هاي من حجية تريد تدعي لها بالصحة وبالعافيه. الله يوفقها ويطيبها، وان شاء الله رب العالمين يوفقها ويحفظها عمر طويل. الله يحفظك حبيبي، واتمنى اللي يشوف هذا المقطع وعنده هنا فد ناس يقدر يساعدك، يعني يقدر هذا بتقاطع الثورة بكربلاء قبال مدينة العاب القديمه، مو صحيح؟ اي. هذا شوفوه يبيع سمسميه، الولد ما لا يقدي ولا هذا، على باب الله يبيع سمسميه ومعي لاهله، واتمنى ما حد ياذي بعد، واني من نفسي بين يوم ويوم امر عليك. okay؟ هسه احنا شو اتفقنا؟ تروح للبيت، ها؟ هاي من الحجية، هم ما اريد اذكر اسمها حتى يصير الوجه الله. شوف، هاي مال يومين، ها؟ و5000 مال كروتك، تروح الزين 5000. يلا، وين ضحكتك؟ وين شو؟ عاين، اضحك، قول الله يحفظ العراق. الله يحفظ العراق. يحفظ العراقيين. ويحفظهم. هاي ترى مو مني، حتى لا يقولون هذا قاعد يسوي رياء وهذا، okay؟ من مرة خيره مكلفتني على هيك امور، وانت تستاهل. يلا، وين الضحكة الحلوة؟ هسه راح تروح الزين؟ ان شاء الله. الزين ب5000، وهاي يوميا 10، يومين ترتاح بيهن. ان شاء الله. okay، يلا اعطيني بوس، يلا bye bye.